السلام عليكم، ان شاء الله راكم ملاح، j'espère que راكم كاع bien. كي راك صاحبي؟ ça va راكم ملاح؟ على بالي بلي عندي قاوي ما درتلكمش les stories، ما كنتش نهضر وني غايبة وديري على بالي بها. تاني فيديو اللي راك تدور فيه حبس ما حبش وانت تشكي وانت ما درتش. يا خوتي الله غالب، ملي بديت وانا combattre، ياك شايف شغل كاينه حاجة ربي سبحانه هكا شغل جاب لي سبات. ودي انت ما لازمش دير les vidéos، حبس شاك دير، انت لازم تحبس. كاين صوالح مور story ما تشوفهمش، كاين ناس حاسبين عايش هكا، انا نوض ندير لهم story ونجبد التليفون ندير لهم فيديو. يا انا نوري لك حياتي story نهبلك هاك فاهم صاحبي، تعاودي حياتي complet وانا في Alger، مش عارف بيت عند واحد الواحد، بيت ناكل الخبز والماء، دراهم في جيبي ما عنديش، بنابط تسلف من عند الناس، نروح عند les boîtes production، تجي هنا دير فيديو مع بنادم شغل صاحبك يحول عليك في وجهك ما يحلبكش، ما بزاف صوالح شغل ما تعيد تجي دير فيديو يصرى problème، كانما الله عز وجل يقول لك اودي انت ماكش تاني فيديو، حبسك راه تروح في طريق. ما بدير فيديو لازم لك البلاصة اللي tourner فيها وقليل وين تسيبها. تبغي تخدم فيديو، انا باغي نخدم فيديو بسلاح وكاع ما كاش ديك بلاصة، ما تكزيستيش. لازم البنادم اللي تجيبو يتورني capable تخلص له transport، مش عارف، لازم لك l'idée l'inspiration، وهذيك l'idée بترياليزيها، خبط راسك على الحيط وما ترياليزيهاش، لازم لك بتخرجها فاهم. تليفون انا حياتي complet نجبد في قلبي باش ندير التليفون، انت كاع الشيء انا نحوس نبات نجبد ندير لك فيديو في الشهر ما يعجبكش، ومن بعد تقول لي دير لي فيديو كل يوم. اصاحبي كيف اعطيني دراهمك اصرف عليا، انا investir فيا ندير لك فيديو كل يوم، كل يوم ندير لك ست فيديوهات، دبر لي بلاصة اش كيف. ما تحكمش على بنادم انت تشوف غير مور story ويجي يقول لك راك تشكي، من حقي نشكي باينة. بنادم مش عارف وين عايش، à l'aise عنده اللي يخدموا له les vidéos، خادم investir في كلش، عنده الدراهم، عنده الناس اللي قدامه. كي نهضر انا يقول لي انت تظل تشكي، باين شوف انت عندك كلش، انا ما عندي والو والحمد لله يا ربي. المهم les vidéos ça y est، والسلام عليكم وخلونا من les vidéos. كيما نتايا à la base au fond de cœur كيما يقولوا، نتايا كنت باغي تكون rappeur، بمعنى تبرسي في الراب انه واحد يفهمك، بمعنى خدمتك تكون مليح. donc كيما نجحت لك هذه الطريقة، donc شنو درت ومنها en même temps صدقك بلي humour تقدر تخدم les vannes، تقدر تلحق ال message تاعك، mais au fond de cœur هذيك ال deep تاع شكيب عنده الراب، عنده واحد الطريق واحدة اخرى اللي ما كاش اللي عارفها، قليل غير اللي يعرفو ولا غير اللي عارفك très très bien.